Bonjour, bienvenue dans cette nouvelle vidéo sur la préparation à l'examen régional de français. Aujourd'hui, nous allons travailler la production écrite et nous allons voir ensemble comment rédiger un texte argumentatif en suivant quelques étapes qui vous le rendront facile et accessible. دونك ندرج باش كلشي يفهم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا النص الحجاجي. نص الحجاجي أو طريقة كتابة نص حجاجي باتباع مجموعة من الخطوات أو المراحل اللي غادي تبسطوا لكم وتقربوا منكم. غادي تشوفوا باللي أنه إضافة أن هذا النص الحجاجي عمل تحريري ولا لا ريداكسيون دان تكست ارغيومونتاتيف هو واحد العمل تحريري c'est-à-dire un travail de rédaction وهو أيضا مسألة تنظيمية إلا ضبطتوها غادي تستانسوا بها وشوية بشوية غادي تزعموا على الكتابة، حيث أنا عارفة بلي الأغلبية ديالكم ما كيقدروش يكتبوا. بحال كيقول المثل c'est en forgeant qu'on devient forgeron. ça veut dire بالممارسة تكتسب المهارة. إلا ما زعمتيش هاد النهار تكتب جملة وغدا خديتي هذيك الجمله حفظتيها وزدتي عليها داكوغ وكتبتي مقدمه اي انسي دو سويت، ما عمرك ما غادي تكتسب المهاره ديال الكتابه. il suffit d'un premier pas. دائما كتكون هي ديك الخطوه الاولى اللي خصكم باش تنطلقوا. دونك ما غاديش جو في با ابوردي لو سوجي بور لانستون، ما غاديش نهضر على الموضوع ديالنا دابا. غادي ندوز قبل la structure du texte argumentatif, la structure ou bien l'ossature ou le squelette ديال le texte argumentatif, الهيكل ديال النص الحجاجي. c'est-à-dire شنو هما المراحل الكبرى اللي كنلقاوها ولا بد نديروها في هذا النص الحجاجي اللي خصنا نكتبوه، وبيان سور كل مرحله شنو خصنا نديرو فيها. دونك هنا كيف ما كتشوفوا nous avons trois étapes: l'introduction اللي هي المقدمة، le développement أي العرض، et en fin de compte nous avons la conclusion اللي هي الخاتمة. alors ثلاثة د المراحل، كل مرحلة غادي نشوفوا شنو فيها. المرحلة الأولى هي المقدمة. عندنا واحد الموضوع اول مرحله فاش نبداو نكتبو خصنا نكتبوا له المقدمه ديالو. دونك هنا المقدمه خصك تعرف شنو فيها وكي دير تكتبها بعدا باش يمكن لك تكتبها بطريقه صحيحه. الوغ شنو هما المراحل او الخطوات اللي كنتبعوها باش نكتبوا هاد المقدمه ديالنا؟ d'abord on présente le sujet. Ça veut dire quoi? On présente le sujet. Ou comment est-ce qu'on fait pour présenter le sujet? On le présente en indiquant d'abord le thème général. C'est-à-dire كنقدموا الموضوع بالإشارة إلى الموضوع العام. أعطيكم مثال. واحد الموضوع كيهضر لنا على الصداقة مثلا ما بين لاله عيشة ولاله زبيدة. الوغ دونك الموضوع العام اللي هنايا شنو هو الصداقة. دونك فاش نبغي نقدم الموضوع غادي نهضر على الصداقة داكوغ ونستعين بمؤلفات المقرر المدرسي ولا بالاحداث الجاريه، سيتادير الصداقه في المجتمع ديالنا دابا ولا الصداقه في المؤلفات اللي عندنا. حنا في الصداقه فين مذكوره عندنا في لا بواط ا ميرفي. الوغ جو ريكابيتول. المرحله الاولى في الانتروداكسيون هي اننا نقدموا الموضوع بصفه عامه. دونك هذا الموضوع فاش كنقدموه كنربطوه مع المؤلفات اللي عندنا. بحال دابا غادي نقول لكم لو تيم دو لاميتي، الموضوع الصداقه هو واحد لو تيم. Le thème de l'amitié est un thème qui a inspiré beaucoup d'auteurs comme أحمد الصفريوي dans la boîte à merveilles. هاني قدمت الصداقة بطريقة عامة وربطتها
بالمؤلف اللي عندنا فيه الصداقة اللي هو لا بواط ا ميرفي. المرحلة الثانية on doit amener le sujet. خصنا نجيبو الموضوع. كيفاش غادي نجيبو؟ معنيتها غادي ندوز من هذه المرحلة العامة ولا تقديم العام للموضوع ديال الصداقة ونجيبو نقربو من الموضوع اللي عندنا اللي عطاونا خصنا نكتبو فيه. بحال دابا الصداقة ما بين لاله عيشه ولا زبيده مثلا، دونك غنهضروا على الصداقه بيناتهم. داكوغ، نمشيو من العام للخاص. موراها اون بوز لو بروبليم، كنطرحوا الاشكاليه ديالنا. هاد الاشكاليه اون لا فورمول سوفون سو فورم دو كيستيون. انا كنفضل انها الاشكاليه تصيغوها على شكل سؤال باش يجيكم ساهل دوزوا للمرحله التاليه اللي هي العرض. غنقول لكم علاش سهل. دونك قلنا الاشكاليه لو بروبليم كنطرحوها سو فورم دو كيستيون. وكيفاش كنطرحوا هذا السؤال وباش كنعرفوا شنو كنقولوا في هذا السؤال؟ اون جينيرال ولا عامه كتكون عندنا في الموضوع ديالنا واحد المعارضه ولا واحد التناقض ضمني، كتكون عندنا واحد لوبوزيسيون في الموضوع، واخا تكون طفيفه ديك التعارض ولا داك التناقض. هذاك التناقض الا فهمنا مزيان الموضوع هو اللي كنلعبوا به عليه باش نصيغوا الاشكاليه ديالنا. دونك غادي نقربكم من وصلوا للموضوع، غادي نقربكم من هذا الشيء اللي كنقولوا اكثر. المرحله الثانيه من بعد لانتروداكسيون هي لو ديفلوبمون، العرض. شنو كنديروا في العرض؟ علاش قلت لكم مهمه في الاشكاليه نطرحوا سؤال؟ علاش؟ باش من نجيو للعرض غتكون واضح ولا غيكون واضح قدامكم باللي في العرض غتجاوب على السؤال اللي طرحته في الاشكاليه. Donc qu'est-ce qu'on fait dans le développement? On répond à la question posée dans l'introduction en appuyant notre point de vue par des arguments solides et des exemples pour illustrer notre propos. بمعنى آخر في العرض اش كنديرو؟ كنجاوبوا على السؤال المطروح في المقدمة. هاد الإشكالية كنجاوبوا عليها. بيان سور ما قلنا وبيسكو قلنا نص حجاجي، راه من كنجاوبوا على السؤال غالبا هما في الموضوع كيقولوا لكم اي تو بور او كونتر، واش انت مع ولا ضد، ولا واش انت متفق ولا ما متفقش. دونك هنا غادي تقول لي انا متفق لا انا ما متفقش، ولكن خصك تعطي الحجاج. داكشي علاش نص حجاجي. داكوغ، دونك غادي تدعم وجهة النظر ديالك بحجج وامثله قويه باش توضح. maintenant غادي نوصلوا لا كونكلوزيون. شنو كنديروا في لا كونكلوزيون؟ ولا شنو هي لا كونكلوزيون؟ بعدا هي الخلاصه ديال الموضوع ديالنا. كتبنا وشرحنا، دابا جينا لو بيلان، الخلاصه. لا كونكلوزيون كنبداوها دائما بدي كونيكتور لوجيك، بواحد الرابط منطقي اللي هو فينالمون بور كونكلور، بريف، اون غيز دو كونكلوزيون ايتترا. ضروري حتى في لو ديفلوبمون غادي نشوفوا لي كونيكتور لوجيك. دونك بدينا بهاد لو كونيكتور لوجيك، بريف مثلا. دابا مور خصنا نديرو اون سانتيز. كيفاش؟ سيتادير كنرجعوا داكشي اللي قلناه في العرض. on fait un retour à ce qui a été dit dans le développement. كنرجعوا لداكشي اللي قلناه في العرض وكنعاودوا نصيغوا هذاك الشيء بطريقه واحده اخرى. سيتادير ما غاديش نعاودوا حرفيا اللي قلناه في العرض نقولوه في الخاتمه، كنلخصوا داكشي اللي قلناه في العرض بطريقه واحده اخرى. ومن بعد، وهذه ماشي اجباريه هذه المرحله، كنديروا واحد لوفيرتور، كنفتحوا الموضوع على واحد النطاق اخر. دونك هادو هما المراحل الثلاثه ولا الثلاثه اللي كنلقاوهم في لو تكست ارغومونطاتيف، وهذه هي الخطوات اللي ولا بد تتبعوها باش ينجح معكم ولا باش تكتبوا هاد لو تكست ارغومونطاتيف. دونك دابا غادي نطبقوا هادشي اللي قلناه على الموضوع ديالنا. on va essayer de le rédiger ensemble. alors notre sujet، الموضوع ديالنا هو هذا. dans Antigone de Jean Anouilh, Ismène traite sa sœur Antigone de folle. Es-tu d'accord avec elle?
Rédige un texte argumentatif où tu développes ton point de vue sur le sujet en le défendant avec des arguments convaincants. C'est-à-dire, شنو قالنا الموضوع؟ قالنا باللي في الرواية أو المسرحية ديال أنتيغون، مسرحية أنتيغون ديال جان أنوي، إسمان كتنعت أختها أنتيغون بالحمقى دو فول، إلا تخيت دو فول. شفنا في لاسين نيميرو 4 اللي هي أول سن ولا أول مشهد ما بين الأختين، ما بين أنتيغون وإسمان. إسمان استعملت بزاف هاد الجملة tu es folle ملي كتهضر مع أختها أنتيغون. Alors, es-tu d'accord avec elle؟ واش متفق معاها؟ ده هو السؤال اللي طرحوه عليكم. دونك انت في النص ديالك خصك تجاوب على هذا السؤال. واش انت متفق مع إسمان؟ واش انت كتظن بلي أنتيغون حمقى؟ بيان سور غادي تحرر واحد النص حججي اللي تديفلوبي فيه الرأي ديالك، تعطي فيه الرأي ديالك في الموضوع وتدافع عليه بالحجج، حجج مقنعة. دونك هنا اول حاجه كنديروها قبل ما نبداو نهزو ستيلو ونكتبو، سيتادير نحررو، كنبحثو على سكون ابل لي مو كلي. هاد لو رولوفي دي مو كلي اي تري امبورطون. علاش؟ لحقاش هاد لي مو كلي هما اللي غادي يخليوك تعرف على اياش غادي تهضر اكزاكتومون في الموضوع ديالك. دونك هنا شنو هما الكلمات المفاتيح اللي عندنا في هذا الموضوع؟ عندنا اول كلمه هي أنتيغون، الروايه ديال أنتيغون او المسرحيه ديال أنتيغون. أنتيغون في أنتيغون اللي إسمان قالت لختها انت حمقى. عندنا أنتيغون، عندنا شكون؟ عندنا إسمان، عندنا سا سور أنتيغون، وعندنا فول حمقى. هادو هما الكلمات المهمين اللي غادي يعاونونا باش نكتبوا هاد المقدمه ديالنا ولا هاد الموضوع ديالنا أنتيغون. دونك شنو معنيتها؟ معنيتها هادشي اللي غادي ما يمكنناش نجاوبوا على الموضوع الا حنا ما عندناش درايه بالقصه ديال أنتيغون. ما يمكنش، لحقاش هي ما قالت لها حمقى حيت خدات بعين الاعتبار مجموعه ديال الحوايج اللي وقعت في الروايه ديالنا او في المسرحيه ديالنا. ودونك عندنا إسمان واختها وعندنا فول. هادو هما الكلمات المفاتيح. شنو قالوا لنا قبيله؟ نرجعوا للانترودكسيون. شنو قالوا لنا في المرحله الاولى؟ هي اون بريزونط لو سوجي. دونك واحد في المقدمه، باردون، قبل ما نبريزونطيو لو سوجي كنستخرجوا لو تيم. شنو هو الموضوع العام اللي كيهضر عليه هاد لو سوجي؟ شنو هو شنو يمكننا نهضروا عليه؟ كيهضر على لا فولي، الحماق، لا فولي. دونك هنا عندنا الكلمات اللي غادي نستعملوها باش نكتبوا. هنا كيهضر على الحماق في أنتيغون، الروايه ديال أنتيغون. وهذا الحماق فين شفناه؟ ما بين أنتيغون وإسمان. إسمان كتنعت اختها بالحمقى. علاش؟ دابا غادي نجيو للانترودكسيون ديالنا ونحطو قدامنا هاد الكلمات اللي هما غادي نستعملوهم باش نكتبوا لانترودكسيون ديالنا. تبعوا غادي تشوفوا بلي سو ني با دو تو ديفيسيل. Alors, l'introduction قلنا فيها 3 étapes. La première étape, on présente le sujet ou le thème d'une manière générale. Bien sûr قلنا يمكننا ندخلوه في المؤلفات. الوغ قبيله قلت لكم واحد التعبير. شنو هو؟ قلنا كي ندير نقدم هاد لو تيم دون مانيير جينيرال ونربطوه اون لو ريليون
en le reliant aux œuvres du programme. مثلا يمكننا نربطوه بالمؤلفات اللي عندنا في المقرر، يمكننا نربطوه بالاكtualité، داكشي اللي واقع في الساحه المجتمع ديالنا ولا etc. alors حنا غادي نقدموه دابا et on va le relier aux œuvres du programme. كي غادي نديرو؟ غادي ندير مثلا هذا تعبير يمكن لكم تحفظوه سهل. Le thème de quoi? De la folie. موضوع الحمق. Le thème de la folie est un thème qui a inspiré beaucoup d'auteurs. هذا الموضوع ألهم بزاف ديال الكتاب. C'est un thème qui a inspiré beaucoup d'auteurs ولا d'écrivains. كتاب نفس الكلمة. Beaucoup d'auteurs ou d'écrivains. D'accord? Comme Jean Anouilh. Jean Anouilh dans Antigone. Donc, le thème de la folie, ولا موضوع la folie, هو واحد لو تيم اللي لهمنا بزاف ديال الكتاب بحال جون انوي دون انتيغون. دونك يمكن لي نقول لكم، يمكن لي نعوضها ب لانستار دو. كل واحد فيكم يختار الاكسبرسيون اللي يرتاح فيها. لانستار دو جون انوي دون انتيغون. احنا ديجا هيا استعملنا فول، ها هي لا فولي الموضوع. الكلمات اللي استعملنا لا فولي. شنو استعملنا انتيغون. حتى جون انو يمكن لها تكون كلمه مفتاح، معناش الموضوع. حتى جون انوي. دونك الهدف هو انه هاد الكلمات توليو كاملين تستعملوهم في المقدمه. الوغ قدمنا الموضوع بصفه عامه وربطناه بالمؤلف اللي عندنا اللي هو انتيغون. دابا نجيو للمرحله الثانيه. شنو قالوا لنا on amène le sujet, c'est-à-dire نجيبوا الموضوع. كيفاش نجيبوا الموضوع؟ كنخلقوا واحد لا باسخيل، واحد القنيطره من هذا الموضوع الخاص، ونجيو للموضوع ديالنا باش نطرحوا السؤال اللي غادي نجاوبوا عليه في الاشكاليه. دونك كيفاش غادي نامنيو لو سوجي؟ كومون اون فا فير؟ تو سامبلومون شنو قالوا لنا؟ غادي نهضروا على انتيغون، على اسمان اللي في انتيغون كتقول لختها اللي انت حمقى. الوغ لو تيم de la folie. donc عقلوا على هذه لو تيم دو لي زيكسبرسيون اللي خصكم تحفظوهم. est un thème qui a inspiré beaucoup d'auteurs comme dans. هذا هو التعبير اللي غادي تحفظوه باش تستعملوه في دوطخ انتروداكسيون. دابا غادي نجيو نقربوا الموضوع ديالنا. dans cette œuvre لان ديجا قلنا هاد لو تيم دو لا فولي هو واحد الموضوع اللي الهمنا بزاف ديال الكتاب، منهم جون انوي في انتيغون. دونك هنا في انتيغون راه هي المؤلف. الوغ ما غاديش نعاودو دون انتيغون، لا غادي نقولو دون سيت اوفر اسمان a traité sa sœur Antigone de folle. لا a traité ما قالت لهاش غير مره انت حمقى، راه قالتها لها بليزيور فوا. دونك بزاف المرات بليزيور فوا plusieurs fois sa sœur Antigone de folle. احنا جبنا الموضوع، قربناه.
دابا اش غنديرو؟ غادي نوصلوا للمرحله الثالثه اللي هي شنو؟ لا بروبليماتيك. لا بروبليماتيك ولا لو بروبليم، نطرح الاشكاليه. شنو قلنا؟ كيفاش كنديروا نطرحوا الاشكاليه؟ كنطرحوها sous forme de question. sous forme de question. وباش كنعرفوا علاش قلنا خصكم تردوا البال باش تطرحوا هذا السؤال، كتردوا البال واحد la contradiction dans le sujet. نشرح اكثر. نرجع للموضوع. شنو قالوا لنا في الموضوع؟ قالوا لنا dans Antigone de Jean Anouilh Ismène traite sa sœur Antigone de folle. في Antigone ديال جون انوي اسمات كتنعت اختها أنتيغون بالحمقى. دونك هنا واش أنتيغون حمقى ديال بصح؟ في الواقع أنتيغون حمقى؟ لا، ولكن اختها كتنعتها بالحمقى. هذا هو التناقض. هي ماشي حمقى بصح اختها كتنعتها بالحمقى. دونك كاين واحد التناقض ما بين الواقع وما بين داكشي اللي كديرو اختها. داكوغ، هذا هو التناقض اللي عندنا، وهذا التناقض هو اللي غنستعملوه باش نطرحوا الاشكاليه ديالنا. دونك شنو غادي يمكننا نقولوا في الاشكاليه؟ قلنا أنتيغون ماشي حمقى بصح اسمان كتنعتها بالحمقى. دونك السؤال اللي غادي نطرحوه هو شنو؟ أنتيغون est-elle vraiment folle؟ واش أنتيغون بصح حمقى؟ داكوغ. ودائما ملي كتصيغوا الاشكاليه كتردوا البال انها تكون كتمشي في نفس الخط مع السؤال اللي عندكم هنا. اي تو داكور افيك ال؟ واش متفق معاها؟ واش متفق مع اسمان من كتنعت اختها بحمقى؟ دونك هنا من كنقول واش أنتيغون بصح حمقى غادي نجاوب وي أنتيغون حمقى، لا أنتيغون ما حمقاش. دونك وي انا متفق مع اسمان أنتيغون حمقى، ولا لا انا ماشي متفق مع اسمان أنتيغون ما حمقاش. داكوغ. دونك احنا كتبنا المقدمه ديالنا. غادي نجي هنا نديرها في الموضوع في الليبلي اللي غادي نقراوه بلاتي مكمول. Alors, j'écris, je fais un copier-coller de tout. فوالا، ها المقدمة ديالنا تسالات. دابا غادي نجيو للمرحلة الثانية. شنو هي المرحلة الثانية؟ هو العرض. شنو قلنا كنديرو في العرض؟ قلنا بلي في العرض on répond à la question posée dans l'introduction. كنجاوبوا على السؤال المطروح في المقدمة. دونك كيفاش غادي نجاوبوا عليه؟ ما غاديش نجي نيشان نقول أنتيغون حمقى. وي أنتيغون حمقى، حيت هما قالوا لك دون طون بوين دو فو، عبر ولا عطي الرأي ديالك. دونك هنا خصني نستعمل واحد لي كونيكتور ولا واحد الاساليب اللي نقدم بها باردون الرأي ديالي. كيف يمكن لي نقول؟ je peux dire personnellement، je peux dire à mon sens، à mon sens في رأيي. je peux dire à mon humble avis، في رأيي المتواضع مثلا، etc. à mon sens، à mon humble avis، etc. دونك انا استعملت personnellement. personnellement شنو غادي نديرو؟ قال لك اسكو تو اي داكور افيك ال؟ واش متفق معها؟ واش أنتيغون بصح حمقى؟
غادي تجاوب على هذا السؤال بيرسونيلمون. شنو كتظن نتوما؟ واش مع ولا ضد؟ واش نتوما كتظنوا بلي انتيغون حمقى ولا انتيغون ما حمقاش؟ alors انا je pense personnellement je pense que quoi? Personnellement je pense que oui. انا كنظن بلي oui. Antigone est indéniablement بدون بواحد الطريقه ما يمكنناش نكروها. est indéniablement folle. يمكن لك تستعمل هذا indéniablement ويمكن لك تو سامبلومون ما تستعملهاش كاع. انت نديرها لكم بالكلام. personnellement je pense que oui Antigone est folle. لحد الان راه تعرفوا تكتبوا هكا. donc personnellement je pense qu'Antigone est folle. كاين واحد الطرف واحد اخر غادي يقول personnellement je ne pense pas qu'elle soit folle. ما كنظنش انها حمقى. ولا je ne pense pas qu'elle est folle. ما كنظنش انها حمقى. دابا عطيت الراي ديالي شنو غادي ندير؟ ماشي غير غادي نجي ونقول حمقى ونسكت. هذا هو النص الحجاجي. personnellement je pense que elle est folle. ولكن خصك تقول علاش elle est folle. alors personnellement je pense qu'elle est indéniablement folle. هنا غادي نجيو للحجاج. الحجاج نورمالمون قبل ما تبداو العرض كنجيو لهنا بحال الخاتمه شفنا قبيله اون لانترودوي كنقدموها avec des connecteurs logiques, ce qu'on appelle des connecteurs logiques. حتى les arguments كنقدموهم des connecteurs logiques. ولا بد بحالاش les connecteurs qui servent à introduire ou à citer les arguments. Citer, la ordonner les arguments. شنو هما؟ Je peux dire d'abord, je peux dire ensuite, puis, enfin. يمكن لي نقول d'une part, d'une autre part, par ailleurs, de plus, إضافة إلى ذلك, de surcroît, علاوة على ذلك, enfin. Je peux dire premièrement, deuxièmement, enfin, enfin, etc. كاين بزاف ديال لي كونيكتور اللي يمكننا نبداو بهم لي زارغومون ديالنا. دابا لقينا لي كونيكتور. شنو غادي نديرو دابا؟ خصنا نلقاو الحجج لي زارغومون. ولا بد قبل ما تبداو تحرروا العرض خصكم تلقاو الحجج ديالكم. لحقاش مين كتلقى الحجج ديالك كيجيك ساهل تكتب. بصح الا بديتي تكتب وانت باقي ما لقيتي الحجج ديالك كتبقى تفكر بزاف وكتضيع الوقت. دونك هنا غادي نجي نلقى je vais chercher mes arguments. Quels sont les arguments qui ont fait qui ont fait que je suis justement avec اسما اللي خلاوني نكون مع اسما نتفق مع اسما. alors هنا les arguments كنرتبهم. ما كنرتبهمش بطريقه عشوائيه. كنرتبهم زوردون. كنرتبهم ordre du plus important au moins important. كنرتبهم من الأكثر أهمية للأقل أهمية والانفيرس أو العكس. دابا غادي نجيو لي زارغومون ديالنا. أنا غادي نرتبهم من الأكثر أهمية. ألوغ نتوما فكروا
اسمان قالت لختها حمقى. علاش قالت لها حمقى؟ استحضروا هذاك لا سين نيميرو 4 ما بين انتيغون واسمان. شنو دارت انتيغون؟ شنو لو سكري، السر اللي كان بين الخواتات بجوج؟ علاش قالت لها توي فول؟ علاش؟ لحقاش انتيغون بغات تدفن خوها وتحدى القرار ديال الملك. دونك علاش انتيغون فول؟ pourquoi elle est folle؟ parce que دائما ملي كتقولوا pourquoi علاش، لان parce qu'elle. شنو دارت انتيغون؟ اول حاجه تخليونا نقولوا حمقى هذيك. علاش؟ اول حاجه انها تحدات القرار ديال الملك. parce qu'elle a défié le roi et bravé sa loi. تحدات الملك وما احترمتش القرار ديالو. elle a défié le roi et bravé sa loi. وهي عارفه باللي شنو؟ هي عارفه باللي اي واحد غادي يتحدى القرار ديالو غادي يموت، sera condamné à mort. tout en sachant que quoi؟ حاولوا تعطيو نتوما، حاولوا تفكروا في الجمل. tout en sachant que quoi؟ tout en sachant que quiconque أي حد oserait rendre les devoirs funèbres à Polynice sera impitoyablement بدون رحمة غادي تحكم عليه بالإعدام. pitoyablement puni de mort. D'accord? Ou là, tout en connaissant le sort qui était dédié à toute personne qui oserait enfreindre le qarar diyal Malik. Donc, parce qu'elle a défié et bravé sa loi, tout en sachant que quiconque oserait rendre les devoirs funèbres à Polynice serait ou sera impitoyablement puni de mort. Ou tout en connaissant d'emblée, c'est-à-dire musbaqan, le sort qui serait dédié l'iradi ilqah, qui serait dédié à toute personne qui oserait enfreindre son édit. Donc, نتوما غادي تقولوا parce qu'elle a défié le roi et bravé sa loi tout en sachant مع انها على علم باللي اي واحد غادي يدفن بولينيس غادي يتعدم بالاعدام، غادي يتعدم. شنو هو الارغيومون الثاني؟ الارغيومون الاول اللي هي حمقى حيت حدات الملك، هذه ما فيهاش الجدال. علاش حمقى؟ اولا هنا غادي نرجعوا لي زارغومون دانتيغون. شنو هما الحجج اللي عطاتهم هي لختها ولا الحجج اللي خلاتها تدفن خوها؟ دونك هنا مازال ما قالتش الحجج، ولكن شفنا اول حجه في البرولوج من لخصنا الاحداث اللي سبقت القصه. شنو قالنا؟ قلنا بلي بولينيس ما غاديش كريون امر بلي بولينيس ما يتدفنش. وشنو كنعرفوا حنا؟ كنعرفوا بلي في المعتقدات لي كرويونس دي تيبا اي واحد ما كيتدفنش الروح ديالو كتبقى دائما دايعه، ما عمرها ما كترتاح. وقلت لكم فاش شفنا البرولوج، فاش شرحت البرولوج قلت لكم هذا هو السبب اللي غادي يعطي ان سونس، معنى التدخل ديال انتيغون. سيتادير انتيغون غادي تدخل وغادي تحدى القرار ديال الملك جوستومون باش خوها يرتاح، باش تمكن النفس ديال خوها من هذا الراحه. الوغ ولكن انتيغون فكرات باللي خصها
الروح ديال خوها ترتاح. بصح ما فكرتش باللي هي الا دفنات خوها الروح ديالها غادي تلقى نفس المصير. كيفاش؟ بيسكو حتى هي من غادي تموت اونتيغون ما غاديش يبغي يدفنوها لان عطى بها العبره. دونك حتى هي الروح ديالها غادي تبقى دائما تعاني، ما عمرها ما غادي ترتاح. الوغ لوجيكمون اونتيغون واش كان خصها تفكر في خوها ولا تفكر في راسها؟ دونك شنو هو l'argument الثاني؟ l'argument الثاني parce que quoi? Parce que avec son geste ou là parce qu'en voulant enterrer بولينيس. الوغ هي ماشي غير بغات، هي راها دفناتو، ما علينا. حنا شفنا قالت لها حمقى وهي ما عارفاش، مازال ما عارفاش باللي دفناتو. دونك باسكو فولون انتيغي بولينيس، شنو دارت انتيغون؟ انتيغون a agi, a pensé, a sauvé فكرات باش تنقذ الروح ديال خوها. a sauvé son âme مالها الروح ديالها، الروح ديالو اللي هي condamnée c'est-à-dire محكوم عليها condamnée à errer éternellement sans jamais trouver de repos. Donc, Antigone, quand elle a voulu enterrer Polynice, elle a pensé à sauver son âme condamnée li محكوم عليها. على حساب شنو؟ مين جابت أنتيغون هاد الهضرة؟ d'après ou bien selon les croyances المعتقدات دي تيبان، المعتقدات ديال السكان ديال تاب، à errer éternellement sans jamais trouver de repos. بغات تنقذ الروح ديال خوها sans penser، بلا ما تفكر. sans penser à quoi؟ فاش ما فكرتش هي؟ sans penser à sa propre âme، الروح ديالها هي نيت à sa propre âme qui risque، اللي تقدر تعرف ولا تلقى نفس القدر، qui de connaître le même sort. هذا هو الارغيومون الثاني. فكرت في خوها ما فكرتش في الروح ديالها. الارغيومون الثالث، علاش انتيغون حمقى؟ شفنا باللي تحدات الملك، شفنا باللي بغات تنقذ الروح ديال خوها وما فكرتش في الروح ديالها اللي حتى هي تقدر تبقى معذبه دائما. الارغيومون الثالث هو شنو؟ علاش نقولوا باللي انتيغون حمقى؟ علاش اسمان قالت لها حمقى؟ الا راكو عاقلين في لاسين نيميرو 7 في المشهد السابع اللي هو ثاني مشهد اللي كيجمعها باسمان، شنو قالت لها اسمان على بولينيس؟ كاسكو لوي دي سور بولينيس؟ شنو قالت لها؟ قالت لها باللي Polynice est un mauvais frère, أخ سيء. C'est un étranger pour nous. Il a toujours été un étranger pour nous. دائما كان غريب بالنسبة لنا. شنو قالت لها؟ مازال قالت لها il ne t'aimait pas، ما كانش يبغيك. دونك هنا أنتيغون شنو كدير؟ أنتيغون كتضحي بحياتها. شنو هي كتضحي؟ ساكريفي سا في، والسعادة ديالها كتضحي ماشي غير بحياتها حتى بالسعاده ديالها. شفنا باللي فسخات الخطوبه ديالها مع الخطيب والحبيب ديالها اللي هو ايمون. elle sacrifie sa vie et son bonheur. علاش؟ على من كتضحي بحياتها وبالسعاده ديالها؟ على ود ان frère، un mauvais frère qui de surcroît اللي علاوه على ذلك ne l'aimait pas، كانش كيبغيها. دونك انا خويا ما فيه ما يصلح، ما كيحملنيش.
اخ سيء، ما عمرو ما كان اخ بالنسبه لي. غادي نمشي نموت على ودو وهو ما عمرو ما حسني حتى بالحنان ولا بلي هو خويا؟ نو. الوغ هنا عطينا لي 3 زارغومون اللي خلانا نقولوا بلي يسمن بلي انتيغون حمقى. دابا غادي تشوفوا ملي لقينا لي زارغومون غادي تشوفوا بلي ساهله اننا نغيديجيو لو ديفلوبمون. دونك غادي نرجعوا لهنا. Personnellement, je pense que oui, Antigone est indéniablement folle. Ou là, je pense que oui, Antigone est folle. علاش؟ غنرجع لهنا ونقول وذلك et ce pour plusieurs raisons. وذلك لعدة أسباب. alors هنا هادي غادي نديرها بالكحل لحقاش اللي ماشي بالكحل هو اللي خصكم تحفظوه. alors غادي نسطر عليها ولا نديرها بخضر مثلا، يمكن لكم تجاوزوها. alors personnellement je pense que oui. شخصيا انا كنظن باللي Antigone est folle et ce pour plusieurs raisons. donc وذلك لعدة أسباب. دونك دابا خصني نعطي الاسباب، بصح شنو قلنا قبل ما نعطيها؟ خصني ندير لي كونيكتور لوجيك. شنو هو الكونيكتور اللي غنستعمل؟ غادي نقول دون بار من واحد الناحيه علاش انتيغوني فول، نرجع لارغومون ديالي دون بار parce qu'elle a، ولا ندير d'abord parce qu'elle a شنو دارت Antigone؟ parce qu'elle a défié le roi et شنو et bravé son édit وتحدات القرار ديالو tout en، نفس الجملة غادي نعاودوها، tout en quoi؟ tout en connaissant pertinemment, c'est-à-dire très bien, pertinemment, le sort qui était dédié à quiconque oserait rendre le devoir Paulinis, ou l'indire tout en sachant, sera impitoyablement puni de mort. Tout en sachant que quiconque oserait lui rendre les devoirs funèbres à Paulinis sera impitoyablement ou serait impitoyablement puni de mort. Donc هنا شنو يمكن لي نزيد؟ هنا شي مرات كنكونوا كنهضروا غير مع بعضياتنا ولا مع العائله ديالنا في الدار، وشنو كنقولوا؟ حمقى. علاش حمقى؟ حيت تحدات القرار ديال الملك. شنو كنقولوا؟ شي مرات غير هكا حتى حنا عاود كنقولوا واش ماشي الحماق هذا مش تحدات القرار ديال الملك؟ ماشي اكبر حماق انها تحدى القرار ديال الملك؟ دونك غادي نصيغ هاد الجمله pourquoi pas ونقول n'est-ce pas، واش ماشي اكبر حماق n'est-ce pas la plus grande، باش نزيد ناكد باللي هي حمقى، n'est-ce pas la plus grande des folies، اكبر حماق انها que de faire quoi، que de défier et de faire quoi، que de défier et de tenir tête au roi en bravant son édit. واش ماشي اكبر حماق انها تحدى الملك
وتحدى القرار ديالو. احنا سالينا لارغومون الاول. دونك نتوما يمكن لكم هذه كاع ما تزيدوهاش، ولكن اللي بغى يعبر مزيان باش يكسب نقاط اكثر يمكن له يزيد هادو تعابير غير كتجمل لو ريزونمون ديالك. دابا غادي ندوز لارغومون الثاني. شنو قلنا؟ دابور نديرو موراها انسويت، ولا انا غادي ندير دون اوتر بار، من ناحيه اخرى. دون اوتر بار. الوغ من ناحيه اخرى، وغادي نعطي لارغومون الثاني. دون اوتر بار شنو هو لارغومون الثاني اللي قلناه؟ دون اوتر بار اشنو؟ En voulant enterrer Polynice, شنو دارت Antigone? Antigone a mis sa propre âme en danger, si vous voulez. Donc, غادي نجي لهنا نكمل d'une autre part. Antigone agit, donc تصرفات pour sauver l'âme l'âme de Polynice. Agit pour sauver l'âme de Polynice. شنو قلنا على هذا الروح ديال Polynice؟ condamné à errer éternellement sans jamais trouver de repos. donc هي تصرفات باش تنقذ الروح ديال خوها، ولكن ما فكراتش sans penser à sa propre âme. بلا ما فكرت في الروح ديالها، هي نيت qui risque de subir ولا de connaître، تعرف نفس النهاية، de subir le même sort ولا نفس القدر ولا نفس النهاية etc. طرحنا سؤال في الاول، حتى دابا يمكن لي نطرح داك السؤال. الا بغيتو يمكن لكم تحبسوا هنا، ولكن يمكن لكم عاد. اونتيغون تصرفات باش تنقذ الروح ديال خوها وما فكراتش في الروح ديالها. دونك السؤال اللي يمكن نعاود هنا نطرحوه شنو هو؟ ماشي حسن، ماشي من الاجدر انها كانت تفكر في الروح ديالها هي الاولى؟ دونك غادي نطرح هذا السؤال. ولا شكون غادي ينقذها هي؟ كي لا سوفغا ال؟ شكون غادي ينقذها هي؟ شكون غادي ينقذ الروح ديالها؟ كي لا سوفغا ال؟ ne serait-il pas plus raisonnable، واش ماشي معقول كتر qu'elle pense à sauver sa propre âme avant de penser à sauver celle de son frère؟ واش ماشي من المعقول اكثر انها تفكر تنقذ الروح ديالها هي الاولى قبل ما تفكر تنقذ الروح ديال خوها؟ ne serait-elle pas plus raisonnable qu'elle pense à sauver sa propre âme ou là qu'elle pense au salut, le salut de sa propre âme, que de penser à sauver l'âme de son frère؟ سالينا الارغيومون الثاني، ها هو النيت، هو اللي كتبناه هنا، هو اللي خديناه. الارغيومون الثالث قلنا في العرض كنديروا 3 ديال لي زارغيومون. دابور ها هي دابور، d'une autre part، وهنا نديرو enfin. الوغ لارغيومون الاخر شنو درنا فيه؟ شنو قلنا فيه؟ نعاودو نرجعو لداكشي اللي قلناه. لارغيومون الاخر قلنا فيه بلي اونتيغون كتضحي بالحياه ديالها والسعاده ديالها من اجل ان فخير اللي ما كانش يبغيها. دونك نجيو هنا ونكتبوها تو سامبلومون enfin. اونتيغون شنو كدير؟
Antigone sacrifie كتضحي sa vie et son bonheur كتضحي بحياتها وبالسعادة ديالها علاش من أجل pour un frère ولا un mauvais frère ولا يمكن لكم تستعملوا داك الارغيومون اللي عطيتوه تو سامبلومون انا غنبدل شويه pour un frère من أجل أخ qui n'a jamais été un اللي ما عمرو ما كان أخ qui n'en a jamais été un ولا تجيكم صعيبة هادي غندير لكم tout simplement pour un mauvais frère ولا خليوها يمكن يكونوا وليدات وحده اخرين يبغيو اسلوب واحد اخر pour un frère qui n'en a jamais été un c'est-à-dire من اجل اخ اللي ما عمرو تصرف كاخ وما عمرو كان اخ d'accord alors ولا qui ne sait jamais pour un frère qui ne s'est jamais comporté comme tel ما عمرو تصرف كأخ d'accord et pour un fils ingrat qui ne s'est jamais comporté comme tel et qui de surcroît قلنا de surcroît يا علوا على ذلك de surcroît ne l'aimait pas يمكننا نزيدو معلومة واحدة أخرى على بولينيس كنعرفو pour un fils ingrat ابن عاق شنو قريتو على بولينيس شنو عرفتو على بولينيس في القصة أنه ابن عاق اللي تجرأ أنه يضرب باه دونك ما ترددش باش أنه يضرب باه pour un fils ingrat qui n'a pas hésité à faire quoi? Qui n'a pas hésité à frapper son propre père. ما ترددش أنه يضرب باه à frapper son propre père et à le liquider. Son propre père, par exemple. Et à engager des mercenaires pour le liquider. Donc Antigone كتضحي بحياتها وبالسعادة ديالها من أجل واحد الأخ اللي ما عمرو تصرف كأخ واللي اون بلوس كان يكرهها وبور ان فيس انغرا اللي هو نيت واحد الولد عاقل ابن عاقل اللي ما تردد حتى لحظه باش انه يضرب باه ويخلص القتله باش يقتلوا باه دونك هذا ما يستاهلش انها تموت من الاجل ديالو دونك هنا كيف كتشوفوا سالينا العرض غنجي ندير له كوبيي كولي كوبيي ونجي هنا وندير له كولي احنا دابا شنو بقات لنا الخاتمه لو ديفلوبمون شفناه دابا غادي نجيو للخاتمه هي الوغ شنو قلنا على الخاتمه قلنا بلي elle commence par les connecteurs pour conclure bref pour finir finalement en guise de conclusion etc. Qu'est-ce qu'on a dit sur la conclusion encore? Nous avons dit que la conclusion c'est une synthèse c'est-à-dire واحد الخلاصة de ce qui a été dit dans le développement. Synthèse de ce qui a été dit dans le développement. Bien sûr, on doit reformuler ماشي غادي نشدو داكشي كاع اللي قلناه في العرض ونكتبوه لا كنلخصو
synthèse, on fait une synthèse de ce qu'on a dit dans le développement et on fait une ouverture. Là, on ouvre, on ouvre le sujet sur d'autres sujets, etc. La مواضيع أخرى ولا sur d'autres débats. On relance دايما كنغولونسيو الحوار دايما كنوليو نطلقوا الحوار نفتحوا الحوار بموضوع واحد اخر انطلاقا من نفس الموضوع. alors حنا غنطبقوا الخطوات. elle commence par les connecteurs. donc حنا شنو هو لو كونيكتور اللي غادي نستعملوه؟ غادي نستعملو pour conclure ولا enfin. استعملنا enfin غادي ندير pour conclure باش نختم. pour conclure شنو غادي نقول pour conclure؟ alors شنو غادي نلخصو؟ كي غادي نديرو نلخصو كاع داكشي اللي قلناه. شنو قلنا؟ انتيغون حمقى. علاش؟ حيت تصرفات بطريقه غير حكيمه. هادشي اللي غادي نقولو، هذاك الخلاصه ديال داكشي كله. alors pour conclure qu'est-ce que je vais dire? il est vrai بصح il est vrai qu'Antigone est folle. c'est-à-dire صحيح بلي أنتيغون حمقى. علاش حمقى؟ parce qu'elle a fait quoi? parce qu'elle a fait preuve de quoi? d'un manque, d'un grand manque de sagesse. alors بينات على واحد النقص كبير في الحكمة du fait de son jeune âge. حيت صغيرة du fait de son jeune âge. donc حنا متفقين بلي أنتيغون حمقى حيت بانت ولا أبدت واحد النقص كبير في الحكمة على ود السن ديالها. alors هذه واحد الحاجة اللي حنا متفقين عليها. qu'est-ce qu'on pourrait dire encore؟ mais شنو؟ mais دايما ملي كتكون عندنا il est vrai que كتكون موراها mais ولا néanmoins mais ولا néanmoins mais يمكننا نعوضوها ب néanmoins toutefois en revanche etc. alors أنتيغون بصح تصرفت بحماقة ولكن ما دارت هذاك لو جيست ديالها ولا هذاك التصرف ديالها ما كانش واحد التصرف نبيل كيما كان الحال حيت راه دفنات خوها ما بغاتش خوها يتعذب. دونك مي nul ne peut nier c'est-à-dire حتى واحد ما يمكن له ينكر. nul ne peut nier que son comportement اللي التصرف ديالها dénote c'est-à-dire يدل dénote يمكن لكم ديروا يعكس reflète dénote. علاش كيدل هذا التصرف ديال أنتيغون من غير انها حمقى وحنا متفقين باللي حمقى؟ علاش كيدل التصرف ديالها؟ il dénote un grand sens واحد الحس كبير un grand sens de quoi? de la responsabilité du devoir envers la famille تجاه العائلة. داكوغ؟ هاد التصرف ديالها ماشي كيدل على واحد الحس كبير
ديال الواجب ولا المسؤولية تجاه العائلة. ماشي عطانا واحد الدرس il dénote un grand sens de la responsabilité et du devoir envers la famille. Et quoi? Et nous a donné عطانا درس et nous a donné quoi? Une grande leçon. عطانا درس كبير. la leçon كتعرفوها درس كبير. عطانا donné كبير grand. Donc une grande leçon dans l'altruisme. L'altruisme هو الإطار الضد. l'altruisme هو الضد ديال l'égoïsme الأنانية. Alors le contraire ديال l'égoïsme. Donc, elle nous a donné une grande leçon dans l'altruisme. Alors, أنتيغون في نفس الوقت حمقى، ولكن هي حامقى متفقين عليها. بصح هاد التصرف ديالها كيعكس لنا واحد الحس المسؤولية كبير وحس الواجب، واحد الواجب تجاه العائلة. دونك هنا ما يمكنناش نفتحوا الموضوع على واحد ان اوتر هوريزون، واحد الموضوع واحد اخر. شنو يمكننا نقولوا؟ دونك quel quoi? Qu'est-ce qu'on pourrait dire? إنكفة ديال الميزان نرجحوها، ها؟ باش نعلموا ولادنا الحياة. إنكفة نعلموهم ليغويزم، أنهم يدافعوا على راسهم ويخليو خوتهم يموتوا، ولا نعلموهم يدافعوا على راسهم ويقتلوا ويموتوا هما. سي ان ديلام، موضوع شائك واحد اخر. داكوغ. دونك quel plateau de la balance إن كفة من الأكفف ديال الميزان. quel plateau de la balance doit-on supporter؟ اللي خصنا ندعموها. doit-on supporter pour apprendre la vie à nos enfants. ولا pardon. alors هنا قبل كان خصني نقول donc إذن entre أشنو l'altruisme ما بين الإيثار et l'égoïsme والأنانية et l'égoïsme. entre l'altruisme et l'égoïsme, quel plateau de la balance doit-on supporter pour apprendre la vie à nos enfants؟ ما بين الأنانية والإيثار، شمن كفة ديال الميزان نرجحوها ولا ندعموها باش نعلموا الحياة لولادنا؟ وهنا ساليت الخاتمة ديالي. نتوما يمكن لكم تختموا بطريقة بسيطة أكثر. داكوغ؟ بطريقة بسيطة أكثر وتقولوا tout simplement pour conclure je suis مثلا شنو pour conclure ou par voie de conséquence je n'hésiterai pas à rallier encore une fois mon raisonnement ou ma voix à Isman. ما غاديش نتردد حتى مرة ولا مرة أخرى أنني نضم الصوت ديالي للصوت ديال إسمان pour dire à Antigone qu'il est folle. نعطيكم alors pour conclure مثلا طريقة أخرى. شنو يمكن لي نقول بطريقة أخرى وأبسط؟
ديرها هنا pour conclure. Alors, Antigone a vraiment, ou c'est vraiment comporté comme une folle. C'est vraiment comporté comme une folle en voulant sauver son frère. Alors, elle devait avant bien réfléchir et penser à elle-même, par exemple. Penser à elle-même. كان يمكن لكم شنو تختموا غادي تقولوا Antigone s'est vraiment comportée comme une folle en voulant sauver son frère, hein, mais elle aurait dû alors elle aurait dû écouter sa sœur et réfléchir plus tout simplement. كاع ما تحلوش كاع نتوما الموضوع ما تفتحوش. دونك وصلنا للنهايه ديال هذا الموضوع. دابا هو لو ليبلي ولا كملناه. ها المقدمه ديالنا. واحد الحاجه واحده اخرى خصكم تعرفوها. غنجي هنا دائما قبل كل مرحله من المراحل خصكم تنقزوا واحد السطر باش الموضوع ديالكم يجي واضح مزيان. فوالا الوغ مقدم العرض هنا غنقزو عاود السطر ونجي الخاتمه وهو الموضوع ديالنا مكمول. فوالا دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا شويه هاد الخطوات اللي كنتبعوها باش نكتبوا نص حجاجي. داكوغ كنتمنى انكم تحاولوا تدربوا مره اخرى على لا ريداكسيون ديال لانتروداكسيون باش تكتبوا لانتروداكسيون والمقدمه والعرض والخاتمه. داكوغ و جو دون رونديفو ان شاء الله. نعطيكم موعد الفيديو مقبل ان شاء الله توجور على لا برودكسيون اكريت مع موضوع واحد اخر من لي زوفر.